السلام عليكم جماعة الخير، تحياتنا للجميع ولكل شي شخص عم يشاهد هذا الفيديو. أنا حاب أطلع أتشكر بهذا الفيديو كل شيء شخص إعلامي اللي عم يوصل كان صوت الناس لمدة 14 سنة، لمدة اللي عم يوصل كان كل شيء شغلة بتصير في سوريا. رسالتنا للجميع، شكرا. وراح كان في توقع مذكرة تفاهم بسوريا شو اسمه ابناء منطقة في سوريا. إن شاء الله راح تكون هاي منطقة تشغل كل الإعلاميين. اقتصاديا راح يكون في لسوريا إن شاء الله اقتصاد كويس، وراح يرجع هذا البلد ينبض بالحياة، وراح يرجع إن شاء الله المنازل، كل شيء منزل مدمر، كل شيء منازل لسه ما انسكنت راح ترجع تنبنى بإذن الله. وكن على يقين نحن لسه ما لنا منسيين، نحن الصراحة ما لنا منسيين، بس نحن منا مسألة وقت إن شاء الله لنبرد قلوب الناس، لترجع هاي الناس. هذا الشيء أنت إذا بتعمر بيت مثلا على حسابك بدي يضل عم بتعمر فيه شهر، بقى شلون ما تبني مثلا محافظة أو من ايش اسمه مدينة بالكامل أو ضيعة. هذا الشيء أكيد بده مسألة وقت، وأنتم فهمانين هذا الأمر جدا. وإن شاء الله قريبا إن شاء الله بدي يكون هيك إعمار لهالناس، وإن شاء الله بتعمر قلوبكم بالخير. وللناس الصبرت إن شاء الله الله بأجركم بصبركم، والله يرحم شهدائنا وشهدائكم. تحياتنا لكل أخ عم يشاهد الفيديو، الكل يحط like ومتابعة، وتابعونا على اليوتيوب. حياكم.